وعليكم، الله يسعد صباحكم كل خير. كيف الحال؟ متوجهين صلاة العيد. انا والشيخ ارحب. الله يبقيك. يلا حي. الله يحييك. كيف الحال؟ طول عمرك. كل عام وانتم بخير ومن العايدين، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا رب. يا مرحبا ابو عبد الله. الله يحييك. كل عام وانتم بخير. وانتم بخير ان شاء الله، ونعيد على جمهورك العظيم ونقول كل عام وانتم طيبين ان شاء الله وبصحه وسلامه. يستاهلوا. برب صلاخه طليان وقروش يا شباب، اوريك والله. عجب عبد الله. انا دحين جايكم ضيف من الرياض. وش الطليان وش فجأة شطني على فوق وضرب بالطاوله. ساعدوني ساعدوني. ايش هذا؟ مسوي راح رياض قاعد شهرين متحضر يا شيخ. شل الطلي عشان ما ابقس وجهه. اكثركم الربع سالني عن اخوي محمد الصغير ليه وين ما صورته، واخواني الباقيين انتظروا بس ارجع البيت يتجهزون كل شيء اظبطهم. تعرفون يعني الشغل مو بالبيت، الشقردي عند ابوه هنا تعرف. اخوياي اللي في سكريبت كله 30 رجال، كل عام وانتم بخير ومن العايدين، نعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة. اجحدوها، واحد يقروش واحد يدق. ولدي انا يا ولد انا مو عند المتابعين، قلت انه اخوي بطلع بشخصية حلوة اخواني ودول. فاهم مع شخصين نرجع لك. ورب الطعن الذبيحة. يمين الله ما تروح. خلي سلطان هميل ينفع. ابو علي يلا حيه. كيف الحال؟ ها طبعا اخوي اللي اكبر من بدر، اخوي الكبير مرة في الخميس، بس هذول اخوي الاثنين ما شاء الله عليك. وين الثياب؟ وين العيد يا انا لله. ايش في ايش في؟ اصلخ اصلخ يا ابو الوريني، ما يصلخ، ما يصلخ ساعة. والله ما بيدري ليه؟ اسعد ابوك. ها؟ ضيف صح؟ فك فك ايدك فكها، ايدك فكها عشان ما نقبها معك. طب ايدك فكها، ايدك فكها، فك ايدك، فك ايدك، فك بس، فك ايدك. راح الرياض 54 تغير علينا ان شاء الله 64. فك ايدك، فك ايدك، فك ايدك. ان شاء الله 90. احبك احبك. حياك والله. اميرات ما شاء الله تبارك الله، كيف الحال؟ طيبين طيبين. طيبين؟ ايوه. اشتقتوا لخالكم واجد؟ ايوه كثير. قولوا ايوه. ايوه. اشتقتوا لخالكم؟ ايوه. يا سلام عليكم، برافو برافو، يا مرحبا يا مرحبا، ورب الكعبة شعرك مرة ما يمشي. السلام عليكم، كيف الحال؟ عاد الله يعيدكم وكل عام وانتم بخير. احتمال 90% بوجه للجنوب، احتمال 90% حسب العروض، حسب العروض اللي بتجي. لا اللي تجيني انا، مو بتجيك انت، okay؟ وعاد ابو ريفال موجه مكة عنده انتداب. يا حمودي في امان الله، تبغى شيء؟ ايش تبغى؟ ما تبغاني اروح؟ والله ودنا يا ابو محمد، بس عندنا شغله لازم ننجزها وكذا. حبني، انا احبك. يلا في امان الله، نقول يمكن ننام لين مغرب او عشاء، نقول الى بيشه او الى ابها، واحدة منهم. ودعناكم الله. المهم الربع، بحاول افتح رسايلكم كلكم واحاول ارد عليكم بقدر ما استطاع لين يجي النوم وبنام، وان شاء الله نصحى مغرب وعشاء. على وين؟ على بيشه. فما الله. الزبدة جات نوم عالمية. وبغت تروح على نوم اصلا، لا اظن انها راحت، لكن شويات ولا بيشه ودعواتكم. من الربع قاعدين ناكل انا وابو علي ولا بيشه، درب السلامة لنا.